لا الأخلاق ولا ما شاء الله تبارك الله صفات ولا دين نحسب الله حسيب ولا بغيت في فلة ورياليتي وكذا. وحبيب حبيب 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 كان يعرفك 40 سنة قدام ما هو والله. فصدمني يا أخي صدق صدق يا أخي اللي ما تعرفه وتجهله لا تتكلم فيه يا أخي اسكت لين تواجهه. انا فشكرا شكرا والله اني عرفتك يا حمد. وي عليك يا اسامه، وي عليك، كلامك على العين والراس يا بعد قلبي. وانا بعد بتحكى عن حمد، طبعا حمد من الاشخاص الجميلين، خصوصا اني كنت اعرف اخوه احمد سعود الحش